السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب في تويوتا فورنيتشر. معنا عربيتين تويوتا فورنيتشر هنركب فيهم. دي كنا ركبنا فيها ليد في رمضان. تعالوا نبص عليه كده. الليد اهو، عربية هي اساسية الاتنين تمام. ركبنا فيها ليد اهي، اللي ركبناها في رمضان كنت عملت لها فيديو. هنركب لها سرينة تمام. تويوتا فورنيتشر التانية اللي بره دي بقى هنركب لها الليد وسرينة 2 هورن. ديكي هركب لها هورن واحد، ودي هركب لها 2 هورن. ده جهاز وده جهاز. اللي هركب في العربية اللي هناك دي 400، قوته 400 واط تمام. يعني قبل ما نركب الليد لازم نجربه الاول، لحسن ممكن يطلع فيه ليدية منهم او جنب حاجة فاصلة، لمبة فاصلة. لازم تجرب الحاجة قبل ما تركب عشان ما تتعبش بعد كده وتفك تاني. لازم نجرب اهو، حتى الزرار لازم اجربه. ده بيفتح ويقفل، والزرار اللي في الجنب ده بيقلب اهو. بص، يغير كل دوسة بتردد شكل في الإضاءة اهو كده غير. لازم تجرب الحاجة قبل ما تركب وتبص عليهم واحدة واحدة تمام. كده احنا جربناه اهو. ولازم تطمن كويس ان كلهم شغالين تمام، مفهومش اي حاجة. نبتدي نركب بقى. طبعا عشان تركب الليد لازم بتفك الشبكة. بنفك الغطا اللي من فوق ده، هنا في غطا فبر فوق بنفكه. بعد كده بنفك 4 مسامير في الشبكة من فوق، واللي من تحت كليبس. يعني من تحت هنا في كليبس اهو. فكنا 4 مسامير من فوق، وتسحب الشبكة طلعت معايا اهي، عشان نركب فيها الليد براحتنا وما نبقاش متضايقين واحنا بنركب. وهنركب الهورنين في النص هنا، في النص هيركب الهورنين. دي هنركب فيها هورنين وليد، واللي هناك دي هنركب فيها هورن واحد بس. وكنا ركبنا في رمضان الليد بتاعها تمام. وادي الشكل اهو بعد ما ركبنا الليد، الشكل اللي يمشي مع الشبكة وفي نفس الوقت يبقى كويس اهو بالمنظر ده. ادي الهورنين اهو، وده الجهاز. نطلع الجهاز كده، ده الجهاز الكبير تمام اهو. الجهاز في 2 فيوز اهو، ووصلة تانية صوت، ووصلة USB في الجنب. ولما تيجي تركب السرينة دي لازم توصل الريموت في الجهاز الاول عشان يسيف الجهاز الريموت بتاعه. يعني الجهاز يقرا الريموت. لازم في البداية تفتح وتقفل الريموت وانت موصله بالجهاز، مش بالحتة بتاعت الولاعة. لازم الجهاز الاول. واحنا بنطلع كده الهورنين، طبعا مش معايا حد يمسك، فاضطرنا ثانية كده ونرجع تاني اهو. طلعناه هورن. هو طبعا صيني بس بيبقى مكتوب عليه امريكي، لكن هو مش امريكي طبعا. كل السراير اللي في السوق كلها، الاغلبية
كلها صيني. دي تيكيتات بتتحط، بس هي عملية مش وحشة، بس اهم حاجة ما تتقلش في الدوس، يعني ما تدوس على طول على طول تتحرق منك. تمام. ادي اللي انا ركبنا الهورنين، بصوا ركبناه ازاي، والليد راكب اهو مع الشبكة وماشي من الجنب اهو، ماشي من الجنب وماشي رايح لغاية الطبة بتاعت الضفيرة. وادي الجهاز خليناه في الجنب، والجهاز بتاع الليد لازم تقفله في حاجة كده عشان المية. تجيب كيس بلاستيك كده وتلف وتحطه جوه الكيس وتلف عليه كرتون كويس اللي هو اللزق يعني، عشان خاطر ما يحصلوش ميه عشان ما يبص. والليد والكابلات بتمشي بتاعت السرينة من الجنب هنا اهو زي ما انتم شايفين، تمشي من جنب في العتب وتطلع من تحت الكرسي. انا بحط الجهاز تحت الكرسي عشان يبقى بعيد عن السخونة. ما تحطش الجهاز قدام لان الموتور بيسخن، بيولع في الحر طبعا بيسخن، فما ينفعش تحط الجهاز قدام، لازم يبقى في حتة هاوية اهو، يعدي من هنا الكابل كده على تحت الكرسي على طول، ويبقى الجهاز تحت الكرسي. تمام. ادينا بنركب اهو على الجهاز تحت الكرسي اهو زي ما انتم شايفين اهو، بعيد عن اي حاجة. حبيت تغسل العربية بتحوش الفيشة وبتحوش الجهاز، والراجل يعمل اللي هو عايزه في العربية، لكن محطهوش في الموتور. اخطر حاجة الموتور عشان السخونة اهو. خلصنا كده بنقفل، نحط الغطا وقفلنا الشبكة طبعا كده. احنا بنجيب الكليبسات مع المسامير عشان نقفل اهو. ركبنا الشبكة اهي، وورا الشبكة على طول الهورنين. ودي العربية التانية هي طلعت برا عشان ايه نركب لها الهورن والجهاز اهو. الاتنين تويوتا فورنيتشر هيئة سياسية. تمام. ده الليد بعد ما ركب طبعا، دي راكب فيها الليد وركبناها في رمضان. دي بقى الجديدة ركبنا لها هورنين، والتانية هنركب لها كده. احنا جربنا الهورنين مع الليد في تويوتا فورنيتشر. نروح بقى للعربية التانية عشان نركب فيها الهورن الواحد اهو. دي خلصت خلاص، هنخش على العربية التانية دي اهي. طبعا دي عربيات حكومة يا جماعة، مش اي حد يركب الحاجات دي، لان الحاجات دي ممكن تعرضك لموقف مش كويس مع رجال الشرطة. تمام. دي خلصناها خلاص، نخش بقى على التانية اهي. احنا ركبنا في دي الهورن، نروح نجرب بقى العربية التانية. مش دي، هنجرب العربية التانية كده واحنا ماشيين بقى بالهورنين. يبقى احنا كده ركبنا في عربيتين تويوتا فورنيتشر، واحدة 2 هورن وواحدة هورن واحد مع طقم الليد الامامي زي ما انتم شايفين اهو. تويوتا فورنيتشر. كان معكم حمادة دي جي.